ناطرة الجواب. ليه دايما بتسأليني نفس السؤال ريسي؟ لا لا، اوعى تقلي ريسي، بحسك عم تضحك علي. أنا عم بضحك عليكي؟ أعمالك، تصرفاتك، خططك بتبين لي إنه أنت الرئيس، فأنت مين؟ خادمك المطيع ستنا. ما كنت مع مرة؟ ايمتى؟ كنت بالعرزال وعم بتسجل على ال USB، ولو حكيت لي انك كنت مع مرة. حضرتك ما كنت تقبلي الا اني كنت مع مرة. في مرة بحياتك؟ ليه عم ترجعي للموضوع ذاته؟ جاوب عقد السؤال. لا هلا لا. عظيم. عظيم عقبال ما يصير عندك، او عظيم اوعى يصير عندك؟ سؤال صعب ما هيك؟ شيل عيونك عني. ليه؟ بيحرقوا. إذا بدك خليهم، بس خفف النار تحتهم شوي. أنت إنسانة رهيبة ريسي، جد إنسانة رهيبة. أنا اللي لازم أسأل أنت مين. عندك القدرة والسرعة الرهيبة إنك تتحولي من مرة عاشقة، وما تواخذيني على تعبيري، لمرة لا مبالية تسخر من العشق والحب. كيف؟ عندك زلم تحت إيدك ما بيعرفوا طبيعة شغلهم إلا لما تطلبي منهم هذا الشيء، وبينفذوه مثل ما هو مطلوب. بتوثقي بالناس وبنفس الوقت بتفرجيهم إنه كذبة صغيرة بتروحهم. الناس تبعك.